اول شيء بعدا هو اليوم افتخار كبير اننا نستقبلوا donc الكاس اللي هو في تحفه، واول مرة في هذه النسخة الجديدة كاين بلاد كيمثل المغرب هي الوداد. وفي الحقيقة الظرفية اللي شاركنا فيها ماشي هي احسن ظرفيه بالنسبة la préparation اللي كان خاصنا تكون عندنا، ولكن ceci dit ça nous empêche pas de faire le maximum باش ان شاء الله pour être au rendez-vous au mois de juin. Le plus important اليوم c'est que باقي عندنا la fin de championnat qui est une fin importante. اليوم malheureusement avec le mauvais départ que nous avons eu, certains problèmes que les matchs disputés ont connu, fait que اليوم راحنا ماشي في اريح مرتبه، ولكن rien n'est perdu. Donc je pense que العزيمة ديالنا avec شوية ديال الحظ on y arrivera. Donc كنطلبوا المساندة وان شاء الله juste après on fera notre travail pour être prêt au rendez-vous. هذا هو le plus important، وكنتمناو باش ان شاء الله الجمهور ديالنا اللي غادي يقدر يجي يساندنا، لانه كاين غادي يكون بعد الغياب، ولكن راه ماشي غياب انه الجمهور بخل، ولكن كتعرفوا كاين البعد، كاين le visa, donc il y a beaucoup de facteurs qui feront qu'يمكن que tout le monde ne pourra pas nous suivre، ولكن راحنا عارفين بان ما القلب كله غادي يكون معنا والتشجيع غادي يكون معنا، donc même à distance داك التشجيع ديالهم غادي يوصلنا ان شاء الله. شو انا نقول لك واحد الحاجة، الحظوظ sur papier aucun match n'est gagné, mais en même temps aucun match n'est perdu. وحنا عرفنا شفنا بين ما المنتخب الوطني بين ما impossible n'est pas marocain, moi je veux dire impossible n'est pas ودادي aussi. ايش من ونعرفوا النادي. شو الجالية المغربية لا اللي مقيمة في امريكا لا اللي في كندا لا اللي في اوروبا، احنا عارفين بحكم الاتصال اللي داروا معنا انهم مستعدين وكانوا متشوقين وكيوجدوا لهاد المباراة اللي غادي نشوفوا ان شاء الله. حنا متاكدين بان ما غادي يجيو ومحتاجين لهم ان شاء الله. نتمناو اننا نعطيوهم احسن تمثيل. الانتقادات يمكن نهضروا عليها، ولكن انا je suis partisan ديال un bilan غنديروه ملي غادي يسالي ال championnat. Aujourd'hui focus باش نخدموا ان شاء الله. Président، انتقادات كبيرة من طرف الجماهير الوداديه، اشنو تبغي توصل MFM؟ هو جاوب نفس السؤال. انا كلمة جمهور الوداد تبغي تقول لي؟ احنا مازال محتاجين ليه، و كيف ما قال ركراكي ديروا النية وحنا ان شاء الله غادي نكونوا موجودين. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في la chaîne YouTube وبارطاجيو الفيديو مع اصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنسوش ديروا j'aime وما تبخلوش علينا بتعليقاتكم وملاحظاتكم.